قبل ما نبداو ما تنساوش تكليكيو على زر الاشتراك والجرس باش توصلوا بجديد الحلقات. السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنقدم لكم وصفه رائعه لهذا البرد، النزلات ديال البرد اللي تنعيا وما نديروش شحال من حاجه ولا تشري السيرو وما تيدير لك حتى شي حاجه. انا دوزت عن الطبيب وما دار لي حتى شي حاجه، داك السيرو كملت الدواء وما دار لي والو، ما نفعتني غير هذه الوصفه. ان شاء الله بغيت نشاركها معكم لان هذا هو الوقت ديال هذا البرد. الله ينجينا وينجيكم، وهذه الوصفه رائعه، نتمنىكم ان شاء الله تجربوها. تنحتاجوا واحد الكميه من الحليب، كاس كبير على حسب، لا كان فرد واحد تنديروا كاس كبير. كان عندنا جوج ديال الناس الله يشافي الجميع يمكن دير السيده نص لتر. انا عندي كاس كبير ديال الحليب غنديرو يفيض فوق النار. عندي نعطيكم بعدا المقادير. كاس كبير ديال الحليب، تنحتاجوا شويه من القرفه تكون مدقوقه على اليد، تنحتاجوا شويه السكينجبير تا هو مدقوق على اليد، شويه ديال الخرقوم تا هو مدقوق على اليد، وتنحتاجوا العسل الحر الا كان عندكم. الا ما كانش عندكم يمكن لكم تكتفيوا غير بهاد الثلاثه العناصر والحليب. انا دابا درت الحليب تيفيض فوق النار كما تشوفوا. من ان شاء الله نتلاقاو من غيفيض ليا الحليب باش نكملوا المكونات اللي باقيه. من بعد ما فاض لينا الحليب كما تشوفوا، غناخذ واحد الكاس هكا وغنخوي فيه الحليب ديالي سخون. غندير له شويه. هاد عندي الكاس كما تشوفوا القياس ديالو، كل وحده دير على حسب الكاس اللي عندها. تندير ريس هكا راس المعلقه ديال السكينجبير وراس المعلقه ديال القرفه وراس المعلقه ديال الخرقوم، وتنخلط هاد المكونات ديالي كاملين. وهذا تنشربوه بالليل حتى تنبغيو نعسو، تنكونوا في الفريج ديالنا، يا الكبار يا الصغار، ماشي الصغيورين كاع. الصغار كاع انا ما مجرباهش اليوم اللي باقيين صغيورين ديال عامين ولا هكا، هذوك من الاحسن تنعطيهم يا هذا اللي عطيتكم ديال البرد ديال زيت البلديه والثومه راس بقري وحطيته في القناه، غنحط لكم الرابط ديالو، ولا ديال زريعه الكتان والحليب والعسل الحر، حتى هما رائعين للوليدات الكبار والصغار. ولكن بالنسبه للصغيورين هذاك رائع ليهم بزاف عاد. هذا الدراري شويه اللي كبيبرين 6 سنين 7 سنين 8 سنين 10 سنين، والكبار تنزيدوا له واحد المعلقه ديال العسل الحر، وان شاء الله نقدموا لكم بالشفاء ان شاء الله.